1 هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم إن شاء الله درس رياض الصالحين الحمد لله رب العالمين في ربيتين سوتا ديماتهم الحمد لله بابا تربفا قفا جنيا جرا لك الحمد لله شكرا بروان كاري بابا جهنم كاري خانا ورا في اللي براتي اتدلقي نملي اتبرسيسو ربنا هاقودو نما في اللي فكيتو دلقانيس أفانينيس جتشانيس نما ربي فكينا ما تو ربنا هاقودو سننجا إن شاء الله تعالى رحمة ساتين فضل ساتين حديثني غني خارج كرانو باب في اليقين والتوكل جي أبان كتابا نفاية باب يقينة باب توكلات هايا يوتنا يقين مال تقوى على توري باب تقوى على باب صبري واحد على تقاسقين الحمد لله هايا باب اليقين والتوكل جي باب اليقين باب قد أبتين ساتي باب اليقين باب قد ثبتوتي باب قد زيج جتوتي مال جنة ربي دقومسو بابا ربي خنا ربين كن نجرا جاني أي جرا واني ربين قد هندي يقينا أي نكينا هو بتشو ده بابا وهنده هو بتشو تيجي باب اليقين نهاية والتوكل أملي باب ربي تيركتشوتي بابا ربي توكله عمو توكله بوجان تيسي ربين دهبر سمير ناروبة جتو دوني فينتين سبب ربين سر بربادو سبب ربين سر خاي سببتي سنبودة ربتي إركتشو خيس الدبنا ما هو اليقين ما هو التوكل جا حديث خيستي سوتا وستي أبان كتابة نفخاي جتشولا هايا يقيني خنجان الرجل إيمان الراهجان يقينو ما نمني كبانان واشوف خيستي ربي خنا يقين ستي ربي خنا تقوم سنان الرجل إيمانات هات أرجت جانت سباتي خاني مو جرر خان الراؤولي إيمان الراهجان يقيني وان الراؤولي إيمان الراهجان فاليقين هو القوة والإيمان والثبات جان فاليقين يقين هو القوة جبين على الإيمان إيمان والثبات هم اللي قد ثبت قد زيك جتشوتي قد ثبتوا يقين يجوا وهون دخلت يقينون ما قبلنا نتواد نوان دليل خنا خيشت ربي جرا ربي خني دندها واجو فلا في سال دندسي دنديتي إساملتو كبيتي تخنن عترقت إيمان الواس نرقت جو سبات الواسن أرقت يجودا أجان توكل الله كسمة توكليني ربي تي أولي كجودا أكمن جي أكمن دبري دبرسي سبب سر رائع جمو بكان جيسيتيكا والربين قد سنجيو فكان يحقافا مريم عليه السلام والفقراء قبضوا عقافا عيسى الجمسن وصوني في ربي ناتا سمير راسي بوسو دندهوتي مالجين مخسن سوسي مخسي بيرا مخ تركتك يعني مخ قفوت ميرا خ تركتك جتوسن سوسي جين مالك ربنا مرسوس جرا سبب ربي سيسا سوكين سين تويتسن ربي عشيتا تميرا أتشرا بوسيف جتشودا مليك كلمة ربي ندندا واشوف ربين والله سندي بلند عمو نوخنا لالو نوخنا برسيسو ربين أوبسن برسيسو وهون ربين ستيب بنوهان درجات رجالان واشوف خاجة جنوتو سبب تشوك ملي ملفتيسه يا ربي ورق ذهب ناروبي أن إيمانا كبيته والنكسة دليدو جاني والله يعلم جنات هاي يوهان جن الرادو بني إن شاء الله وري شريقات لالتنجت واحد شريق واحد رحاسها بابا خنيجو هاي قال الله تعالى جت ربي ولتيتي رجال نت القرآن الراكب بن مال جنان جت ربي ولتيتي ربي ولتي مالجي ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما ولما رأى المؤمنون وقوني في مؤمنتوني أرقن قافلوا له أحزاب يجو الأحزاب قافلوا له أحزاب قافلوا له حليا لك خندق إلا كدو فسرمي أحزاب قافلوا له أحزاب سن وقوني في مؤمنتوني أرقن قالوا نجان لولا أحزاب يجو كسالي رأى لدو بتما نمسينا وبيتن يجو قالوا نجان مؤمنتوني هذا خوني بايلمني ما وعقوني بايلمني من تارجر خوني gaafa lola bolla qotanii rabbiin sababaa san isaan milkeessee mire milkiin galangaa itti dhufna haya maal jedhan قالوا جان هذا أخوني ما وعدنا الله ورسوله قل بايلم ربي نفسيني في ورسوله بايلم يرقم ربي نفسينني جان بايلم الله نفسيني في وخان أحدي ربي نفسيني في رسوله يرقم لسان نفسيني وصدق الله دقاد ربي دقاد بايلم ربي دقاد
sabaata jechuun baayilamni rabbii sun dhugaadha tahee arganii jiran jechuudha dalagaadha dhugaa rabbii baayilamni ni seenu laa yakhlufu rabbiin baayilamni isaan deegu jechuudha dhugaadha warasuuluhu ammallee baayilamni ergamaan isaa nuuf seene sunillee dhugaadha jaan wamaa zaadahum isaaniif waa hin idaane isaaniif waa hin daballe illaa iimaanan iimaana malee watasliiman ziqii malee yookaan butamiinsa malee isaaniif waa hin idaane jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala quran isaa keessatti mokkoramni isaanii sun isaan mokkoromuun isaanii sun lagaafa lola hazaab isaan fattanamuun isaanii suni isaaniif maalidha rabbiin ahadii nuu seenee jira nu milkeessaa yaqiina qaban jechuun ni beekan rabbiin waan isaaniif ahadii seeni akka rabbiin isaaniif guutu waan beekaniif jecha wamaa zaadahum isaaniif waa hin idaane warra mu'mintota saniif illaa iimaanan iimaana malee watasliiman butamiinsa qaalii rabbi jala butamu malee isaaniif waa hin idaane jegaa subhaanallah وقال تعالى ملك ربي والتيت الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل هاي الذين سانوا قال لهم إسان جاء الناس أمني إسان جاء مال جان أمتي جونغا لما تقوت نعيم بن مسعود خجانيني مال جين إن الناس أمني قد جمعوا إساني ورين كافرة سني ورين مؤمنات مؤمنتو تكتر كذي ورين كافرات مال جان سورة العمران كسجرا عين خوني واحد درا دبته مغا عيني واسينا هدو واحد قانا كان سورة العمران ترينا كان واحد درا دبته من يجو تفسير غافا قران إن شاء الله يرحو بنا الذين سنوا قال لهم إسان جي الناس مني ونمجو دبته كتبقى سافرتو مالف توتاتيتو نما نوعين بن مسعود جامو خان إرجيتي مال جين إن قريش رانينسو مال جين ومتمنات إن الناس جمو من توتان قد جمعوا دغتي ولتي سنيف قبمني جيرل قد جمعوا لكم دغتي سنيف ولتي قبمني جيراني ادو داغنتي خوني فخشوهم إسان سوداد دادا جين نوعين بن مسعود خون أبي سفيان فباني أكان جابو داغن جيشين شان أكان قدو داتي إسان كان فخشوهم إسان كان سوداد دا جين جنان ومنتوني غازيكي قبني مكم يكينو ما قبن مكم فزادهم إسان ابني دايجي إيمانا إسان إني إسان أكان جون خون إنو ماهو فزادهم إسان في دي إيمانا إيمان إسان في دايجي وقالوا إسان جانوا من توني خون حسبنا الله غاهان خين الله جان غاهان خين الله ربين هون جيسو ربين حرق الله ننقلش نميل كيسان بيخن ربين حسبنا غهاد الله ربين ونعم كم واتولي الوكيل الكون خين الله تكا خاتي إركة الله أنت هون سني akkam waatolee namni rabbitti hirkatee jiru abadan hin hongaa'u beekan jechuudha. Yookiin dhaqabanii rabbii dhugoomsuudhaatu imaana qalbii isaanii keessa jira jechuudha. Fanqalabuu garagalan yookaan ni deebi'an binicmatiin qananii rabbitiin deebi'an sun sawaaba yookaan nagayaani deebi'an jechuudha. Minallaahi sawaabni sun rabbiirraa kan ta'e. Wafadliin ammallee caalumminaan deebi'an galataan deebi'an sun tirfiidha. Ziyaada waan qaban qabeenya isaanii kan qabasan gurguratanii akkasitti tirfiidhaan galanii jedhu. لم يمسسهم إسا واهنتون سوء حمتون إسا واهنتون واتبعوا إسان ديما رضوان الله جال رب جم إسان حسبنا الله ونعم الجوشون إسانيسون أقسمت اللي ربين تقال توكل كباتني يكينوا ما كباتشون إسانيسون ما لسان داما لسان فرسيسي واتبعوا إسان ديما رضوان الله جال رب ديما جال رب جال ديما والله رب ذو فضل صاحب قدنسا عظيم قداتي ربي صاحب قولين سودات خنيتون إسان لغا ربي تركتن يكينوا ما إسان كباتني توكل ربي تكبات ربي كباتشو ساني سانيتيتو إسان كان أكا جال ربي جل نمني جال ربي دينار ترغت أكم سبحان الله آخرات فاكمري ربي جال لسا ربنا خلون والرئيسي في اللي جالتي سل جالت ربنا قولوا جانب إن شاء الله تعالى رحمته وقال تعالى عملك ربي والتد وتوكل اركضوا يا رغماخي محمد صلى الله عليه وسلم المراد والخطاب للنبي والمراد للأمة نوف لا نوف يجو يا نبي خي صلى الله عليه وسلم مراني جتشي خون إسافاتهم مالي إلى يوم القيامة نمشت يعملهم الجلد من تساب سهم دف دام سيجو وتوكل إركضوا سيك اتمتني على الله على الحي إسا جراتاته الترمتن إسا هندون إسا عبد جرات سنت إسا زلالم جرات سنت متن إنيشن هون جيسو عبد جرات أرجع يكون قد تركتو مو ندوة نبدا يجو إسا جراتات سنت تركتو الذي إني سنو لا يموت خهندون سنت أبدا خهندون سنتو خالق الخلق خنتيسن الحي الذي لا يموت خنتيسن إتي إركضوا جن إني سن هون جيسو يجو مالف حركة سندربو جراتا وجندا يجو والله أعلم وقال تعالى ملك ربي قلت وعلى الله مرت رب مرتي فليتوكل الها إركتني المؤمنون مؤمنتوني الله مرتي ها إركتني خطيركتن الله قفتشو خبيرا خطيركتن سيهم جيسة سي دبرا شيخ شريف سي دربا أقسمت اللي قويا تكوني ندوا وشفتوا ما لبودو وان دوتو تجو الله نمو هندوسين هون جيسوس مرت إركدو
akkuma jenne egaa muraanni nuufi jechuudha. Waqaala ta'aalaa ammallee jecha rabbi olteetti fa'idaa cazamta hogguunii fi muratte hogguunii fi pilaana tokko baafattee karoorfattee lafa kaayyatte anaatu pilaana kana murteessa anaatu pilaana kana goola kiyyaan gaha anaatu pilaana kana bakkaan gaha hin ja'ini fatawakkal ala Allah rabbi irratti hirkatu. Pilaana baafattaa mana ijaaradha qabeenyaan argadha inshaa Allah yettee pilaana baafattaa akkana dalageetiin rabbiin kiyyoona milkiisa jechuu qabda malee akkana godheetiin duniyaa kana asiin dalagee guyyaa guutuu carraaqeetiin qabeenya anummaata argataa hin ja'in. Ni muratta waan takka inshaa Allah akkana godheetiin akkana godhe jee malee jettee rabbi irratti hirkatu qabda malee inshaa Allah yoo rabbiin fedhe jettee rabbitti hirkatu qabda malee anumaatu murtii cufa murteeffatee bakkaan gaha jettee hin yaadiin fa'iizaa azamtu gunifi waan takka yaaddee murattee karoorfattee muratte. فتوكل اركدوا على الله الله الرتي اركدوا جين اركما ربي صلى الله عليه وسلم كما دبني دبين إسافاتات مريد أمسي نفججوا والآيات آياتون في الأمر عججوا خيستي بالتوكل توكلتي عججوا خنا خيستي كثيرة حدودا معلومة بكم ترون أنا مران سني جوابسي اتقوا تداران نجي وقال تعالى أما اللي يتربي التيت ومن يتوكل نمني إركتي نمني إركو قدتي على الله ربي سرت نمني ربي سرت إركتي فهو رب حسبك يسافك هذا ربين يسافك هذا دندها واجفات رب قادر على كل شيء واجفات رب دندها هذا يساف نجا غرغار سهم بربادو يجو ربين سافك هذا غرغار سهم برباجاتين بربادو علم بربادو شريف شيء وام في ربين من بربادو يجو ربين يسافك هذا يجو أقولا أي كافي يجو إنه يسافك هذا جي أبان كتابا فسري حسبه هوني كافي يسافك هذا إسا دنده إسا نم ستركتي ربين وان إني فيد إسافه تداف ربين هذا ننجي وقال تعالى أما اللي ربي قلت إنما المؤمنون مؤمنتوني رغادا مؤمنتوني ربي تيامنا مؤمنتوني روار ربي جل ديما الذين إسانوان إذا ذكر الله وقوني في مكان ربي دبتا وقو ربي دبتا وقو ربي أكن عذابني ربي أكن جنني ربي أكن جامي وقو إسان برتي دبتا وجلت إسان صدات سنيجي قلوبهم قلبي ونساني قلبي نساني إسان صدات سني عذاب ربي تجرجاني akkasumas illee jannataatu jira jannata kana ni argannaa hijaanii warreen kajeelee sodaatee qalbiin isaanii rifiyatu sun jechuudha. وإذا تليت هجون في كرامي عليهم إسان الرت آياته آيني ربي هجون في كرامي زادتهم إساني في ذاتي إيمانا إساني في ذاتي إيماني دا إني دا إيماني رتا إني رت وعلى رب مرتي توكلوا إساني الكتر إيماني ماني دا الإيمان يجد بالطاعة وينقص بالمعصية جانورين أهل السنة والجماعة إيماني إذا ماني دا تعارب بيقولوا قالي ربي وان ربي سرتي تركما قولي وان ربي سرتي مرتي قولي أتي سقالي ربي قولوا سنيتين إيمان نسيف إذا أتي القرآن قراتي وقو صلاة سنة صلاة فرد واجبة سر قولوا قولوا صلاة وان ربي واجبة في سنة سر قولوا قولوا في دليل تربي تجات إيماني هنكنيتا وان ربي حرام سرتي قولي وان ربي هنقولي نتنتياتين سنجا في دليل مو إيماني هنكي ظاهرة إرتاجو فكان ربي هناتين حتمان هنتو qalbii nama haatu san keessatti qalbii hogguunii fi haatu san imaanni kun irraa fudhamaa jira. Hogguunii fi haatu hogguunii fi zinaa dalagu imaanni inni mithqaala darraallee hajjitinaaf jira. Imaanni irraa fudhameeti waan san dalaga malee namni imaana hanga mithqaala darraa qalbii isaa keessa jirtu hamtuun dalagu jaanii wallaahu ta'ala. Kanaaf jecha imaanni ni daa ni daa ni irrata ni irrata maali ni daa ta'a rabbi godhuun ta'a maali ni irrata macaasiyaa dalaguuni irrata jaanii wallaahu ta'ala. والآيات آياتوان في فضل درجة خان صدركا توكلا خشتي كثيرة حدودة معروفة بكم تودا ننجي والله يعلم خلاف جتشا إيمان خن يقولوا لا لا تشوكبنا بليان قالوا بلا إيمان خي دلوقتي أم أرن تنخلي يقول أولي قالوا قال قويا قوتو أولي يقول في منطقة من خي ديبو إيمان أرن تنقويا ساعة قد لمان على أولي خان خشتك ساعة الدم يأفر أنجرا دي خان خشت دلوقتي إيمان خي نايديتي بوليمو نرى الرتي بولي في لالو مالي جنان حكم قاعد رخصتي كم جاء عمر بن الخطاب حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا جلبوا خيسان هرقا ورسوني في مرمري ربي توصل في دابن إسنين قم هنگا جندتي خيساني إفلال هذا إفمدار هذا جيتون خنا يجون إفلال قبل نمتي وصوني في ربي فولا سادرا نتابين ونكان يسين هنگا ربي نفلا في سي إفحام مرمرون سنين جاه والله يعلم إتول ديبنا هايا باب في اليقين والتوكل هذا باب كن بابا في اليقين خبطوا خزت ربي دقوم سخزت ربين عبتين قدر عبتين سه ربي دقوم سخزت يجوز جت خبطوا والتوكل باب ربي تيركتشوتي ورجع خن يمال القرآن قال الله تعالى يا ربي والتيت
ولما رأى المؤمنون وقوموا من توني أرجن الأحزاب ورا أحزاب توت أحزاب كافرة سنقول في أرجن قالوا نجان هذا خوني ما وعدنا الله ورب بايلما نفسيني ورسوله وان إرجما نسات اللين بايلما نفسيني جان وصدق دقوم سيوخان دقادا الله رب بايلما ربي دقادا ورسوله بايلما إرجما ربي اللين دقادا جان وما زادهم إسان فواهن إدان إلا إيمانا ملئ وتسليما بتامين سربي قالي ربي جل بتامين ملئ إسان فواهن إداني هنسوطان نيك مالك توكل ربي لتوان كمانيف وقال تعالى عملك ربي التي الذين ساروا قال لهم إسان جي الناس أمني أما فكي أحمد بني دبر سنة جوش النساء هي إن الناس أمني قد جمعوا ولتقا ولتق أبا من لكم إسان فاخشاوهم إسان سدادا جاني إسان مال إيه جاني نعيم بن مسعود إسان كان جناني فزادهم إسان دبل إيمانا إسان تبي وقالوا نجان حسبنا الله قاهن كين الله ونعم أكم واتولي الوكيل وفتركة الله تهون أكم واتولي جان فانقلبوا غرغلا تكاديبيان بنعمة كانني ربي راتات من الله ربي رات كانني ربي راتات ديبن فضل صدركات كدرجات رفيس ربي راتات ديبيان لم يمسسهم إسان هنتوين سوء حمت واتبعوا ديما رضوان الله تعالى الله جل ديما والله ربي ذو صاحب فضل ولينسا قدات جعل فضل العظيم ذو فضل عظيم صاحب ولينسا قدات ربي وقال تعالى أما اللي لقان خن يجرب وتوكل اركضوا يا المنما يعني بخي اركضوا صلى الله عليه وسلم على الله لا الحي سجراتها تركضوا الذي نسن لا يموت خيه من دون سنتي عبد جرات سنتي يركضوا سينهم يسجدوا وقال تعالى أما اللي يجرب فإذا عزمت قولي في مرتب لا أنا قلت قولي في خرورة قلت مرتفة وتوكل اركضوا على الله الله رتلك إساتو في الملكيسة إساتو بلانا هنجسا نبكان سيكاها والآيات أتن في الأمر أعججوا خيستي بالتوكل توكلت أعججوا خيستي كثيرة حدودا معلومة بكم تدا اتبار بادد تقتدو وقال تعالى جرب التت ومن يتوكل نمني إركتي على الله الله رت فهو رب حسبه كايسات أي كافي تشاف هذا وقال تعالى أما اللي يتربوا إنما المؤمنون المؤمنون نبر الذين إسانوا إذا ذكر الله رب دبتهم وجلت إسانن سودات إسانن قلبين إسان قلوبهم إسانن قلبين إسان سودات عذابات جرا غاف جاني إسان دبتن إسانن قلبين إسان سودات يجو وإذا تليت كرامي عليهم إسانة آياته آيات ربي هقون في كرامي زادتهم إسان فدا إيمانا إيمان إسان فدا وعلى ربي سارتي يتوكلون إسان إركة سنيتيتو إيمانه ورين ربي تيامن سنو من توني دوغا إسان يجو في صفة إسان تكون والآية آيتون في فضل درجة خيستي أو درجات توكلا خيستي كثيرة حدنا معروفة بكم تودان نجي آية رهنغنا كلنا وأما الأحاديث حديث ون الرامي خندراها بانك ونخايمات فالأول خندرا عن ابن عباس عبد الله ابن عباس رانسيودي رضي الله عنهما ربي دلغا سلمان رها جالته قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمال ربي نجي عرضت علي نرتي الفودمته تكا نرتي ملفمته الأمم توتني أمني تكون رتي ملفما نجي ملفمو خني أكلمة فسر ما جان تكفى قافة قافة إسراء يعني ميراج يعني بسمي عفوا هاي أردتني فدمتين خوني تكا منابتي ملفمي وغانم فرأيت خنا أردتني فدمت علي نرتي الأمم توسني تكرتي فدمتي فرأيت نين أركي أما أرجين ساخوني منابتي اللي فسرمي وني تملفمتي خوني وني ستي ملتي يوخان ستي بدمتي خوني وني سرف دمتي خوني تكا مناب خيستي تكا مو غافا إني سمي بيساني غافا إني إسرائي ديمساني غافا إسرائي ميراج ديمساني إرتي ملفمتي جد جا والله فالم غافا حلقنيني قرار إسراء ميراج ديمساني راتم اللي فهمت الجامع منابت اللي جامع والله يعلم جنات فرأيت أن راتم اللي فهمه كن جمال نجس فرأيت نيم اللي فهمه خان نين درس فميجي النبي تكون اللي فهمه ومعه حال إساول جر روحيط مرنتك جماعتك روحية سدير إلى سجلي تجار توتا إلى سجلي سنم سدير إلى سجلي خنجتو خنجرتو روحية جامع جنما نبي هنجنا نمنو لنجروني ملفمي تكا فرأيت نم أرنم نم ملفمي النبي كتكو ومعه حال نبي خنا ولنجر روحيط نمني مرني جمعا نما سدير إلى خلاني حال ولنجروني ملفمي جي أما اللي والنبي أما اللي نبي تكون ملفمي ومعه حال ولنجرون رجل قربان تك والرجلان قربان لما
خنيتشون وقابنا سيخوني أو التلي فسرمي تكا مجاهدك وتكا مونا ملما تكا مو رجلين خن يعني زياد ما بدك ورجلان يرو ولا ما تلي فسرمي جرجاني والله على حالا نبي سني ولو نجرو إذا تكومو dhiira lamaa gaa wallahu yaalam dhiira lamaatu raafsee jaanii dhiira lamaatu isaa waliin jira namsatti amanee isa jala deemu jechuun nama lamaatu isaa waliin jiraa jee وعمل والنبي عمل النبي تكون ملفا من ليس معه خيساول هنتهن أحد تكون نمات اللين خيساول هنتهن ملفا ميجي نمني ستي أمن يجري يجودا هاي إذ هو مسر في أني ملفا ميجي وخان ألفو دملي أنا خنا سواد توتني عزيم قد قدهتو نتي ألفو دميجي رقم ربي صلى الله عليه وسلم فزننت نين هيريك تكانين سيه أنهم إسان خني أمة خيّة تهورن توتني قدان نتي ملفا مخني أمة خيّة جتشودن سيهيدك هيريجي فقيل لي نان جامي هذا خوني توتني قدان تلقى أرغي خوني موسى في وقومه توتيسات نان جامي ولكن أما انظر لا لنجلال نان جامي إلى اللفوكي قام مقالالي قام جهالالي أيسا أقولني في جهات قلت لالو فنظرتني أرجيجي فإذا أقول أقولني في لالو سواد عظيم توتا قداتو نافمون اللي فمي جامع توتا قدان عمالي أقول مقاقي جلالو توتا قداتو كن أرجيجي فقيل لي نانجان عمالي انظر لالي إلى الأفوق قام مقا على آخر خمبيران مقا قام بتاتو قام بيرقا مقا تكتا قولني في قرق عمالي فإذا يورونو في لالو جيب سواد عظيم توتا قداتو نافمون اللي فمي جامع فقيل لي نانجامي قام هذه خوني جمعنا ما تسوادني قدانا تلقى أرقتو خوني أمتك أمتي خيتي نانجامي جي أرقم ربي صلى الله عليه وسلم ومعهم توتا قداخنا ولي نجي راجي إساني ولي نجي 70,000 كما ترباتا ما تجي راجي توتا قدا مقاتنا فارقا سيفا ميخانا قيستي 70,000 كما ترباتا ما تجي راجي نما كما ترباتا ما تجي يدخلون خنسين الجنة جنة خنسين بغير حساب حرق دملتي مرمر دملتي حساب عملتي ولا عذاب عملتي إذا تكملتي ورين جنة سينتو ساني والإنجران عن جاميجي أما كان جيتي ثم يرقسي نحد نخيه نحد استقام لي ربته فدخلني سيني منزله من إسهاد سيني قام منابخ سجرا قافل لي ساسني والله أعلم منابخ استقام ما كنت بشجر ما ربي نفيد ونفيد بتجرا ثم يرقسي نحد نخيه جيني ربته فدخلني سيني منزله من إسهاد سيني قام ربي صلى الله عليه وسلم أقولني في كأني من سينو فخادني سسينا الناس أمني أما منابخ نتيمتي إرقام ربي سان نتيمتي ربته أما منابخ نتيمتي إسان برا خير عبتي منسي إرقام ربي صلى الله عليه وسلم أقول خلا فخادني سسينا أمني الناس أمني في أولئك الذين يدخلون الجنة في أولئك جروان الذين سننسنوا يدخلون خنسين الجنة جنة خنسين خن الراهي سسينا بلا حساب ولا عذاب حساب دملت ولا عذاب مل ورن جنة نسينا جامن قني جنة ورأكمي جاني تك حاسو سسينا جمني صحابوني شبرت تاجرن مال جاء فقال نجي بعدهم قرين ثاني بعدهم قرين ثاني مال جاء ومني قال كما ربي ثاني وني خمة رباتا ما خناتيتو جنة سينا حساب عملت عذاب عملت خنجي خن راهي حسن سينا كما ربي براديم وكم فقال بعضهم قرين ثاني مال جان فلعلهم إسان قننيه الريناجان إسان جنة خمة رباتا ما عذابا في كتاب عذابا في الرجل عملت ورين سيني خن سيني سينا جامين قنا نهرين مال تهرين الذين كانوا صاحبوا واهلوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إسانين رقم ربي صاحبوا من تهوده الرينا جان إسانيتو حساب عملت مرمر عملت عذاب عملت جنة سينو إسان تهوده الرينا جان وقال بعدهم عمل لي قرن إساني جان فلعلهم إسان قرن سينا جان نهرين الذين لك خنامت ورين صحابوتا خنامت ورين إسات واهلوا منيمتي إسان قرن سينا مال الذين سنون ولدوا خندلت في الإسلام إسانا إسلامنا خيسات الألتيتو سينا فلم يشركوا خهن كندسين خواه لهم سين بالله ربي شيء واتكل لسانا هواه لهم سيتو خان كنديني هند يا ربي تكندي هنغونيتو سينا جان وذكروا دبة أشياء واحد دبة ونس خان جا ونس لكي وخنا خلكي وخنا جانتي سسينا حاساخر سسينا جد صعبوني هقولي في القمر ربي كما تربات ماتوا عذاب جنة هنا بغير حساب ولا عذاب نقول في جوخانك إساني كاكتها سوخانا وذا فخرجني عليهم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إرغم ربي تقبني رغم كم مسكيت من سال بلا مكم
أما جوان إنسان جاكل لقيه الجرا الدعاء فتشوفي فقال نجين ما الذي مال نجين تقودون في خيستي سنتني حاسو تنقوني مالي جميرا مالي جناحي ما جمي ونسين قاكتي حاسو تنقون مالي بلا شيء متوي حاسو جرتني مال ونسين حاسو تنقون مالي جيتي تنقنقا فأخبروه نودسني بل كما ربي سرت ونود جنة صلى الله عليه وسلم أتين كنا ما ترباتا ما تو حسابا في عذاب ما جنة سنة جناني كون خينا كان جي كون سكنا جي جنة وانا كنا حاسب تجرا جاني تسان كنا إسا خنا ودسني صلوات الله وسلامه عليه أقول خنا جا إسان فهد باس أمير منا مال جن إسان ننسون فقال جن هم إسان الذين إسان جنة سينخون ترباتا من جنة سينخون حساب ملت عذاب ملت ورجنة سينخون إسانن إن جنان لا يرقون خان دوا هنقودني ورين دوا نما في التيامني دوا ناقودا ورين هنجنيجي ولا يسترقون عملي ورين دوا قدتو هم برباني ورين دوا نما في نقونيجو ورين دوا قدتو هم بربانيجي ولا يسترقون ورين دوا قدتو هم بربانيجي هايا سدفا ولا يتطيرون ورين هنهو الدني ورين الراقني راقه هنقن اللالنيجي إسان قناتيتو جنة حسابا ملتي عذابا ملتي جنة سيناجي وعلى ربي مساخ ربي سانوت يتوكلون إركتودا دوان إنسا دوان قدتن في اللي دوان قدتو نمالي في نما في اللي دكي دوان قدو هنهدت يخانمو هراغني شمبرون غنا مغوني في بويوني في هالكان شمبرون خاي جوتات خنافا كان تيجي يعني فقولني إني درا من أجابة سرين قراش ندبرت أرجو يان قيامتي ورين جنة ورين راجع هبرال للنسانيتو جنة سيناجي وعلى ورين سو على ربي مربي سانتي توكلون إسانن إركتن خناتو جنة سيناجي تيجا إساني في الدواسف ولا يركون عنكم جان ورين دواء هنقول نشوف ورين دواء في نما في يامني دواء شريعة فالليس دواء شريعة فالليس ورين هنقول إني جان أكيد فسركوني خن خلافة الدورة خشتي عسامة والله أعلم أكيد وأنا أكيد كبردين سينما وريركون عنكم ورين دواء نما يعملون في الكوبي نما شريعة فالليس يامي دواء نتيجودي خين هنجنة في يامي دواء نتيجودي خين هنجنة لا يستركون عمل في اللي ديمي خنا ما دواء هنقوني جان ولا يتغيرون عنها خن هنودني خاني مو خراجني راجل على تقولي فيها سرين قراتي فأرجو كم جن هجوش ندرون حلقة نجيت أراكنا أبلو دوا أرجو يان خيامتي ما روان شريعة فالليس ورين هنقوني سنيجي وعلى ربي مش ربي سنتي يتوكلون ورين إركتان سني فقام جو خنا جاني دابت هنجم تك صاحبوني بولا لينج جنة تقنا هنجم تك بولا نحلل من فقام دابت أيون عكاشة بين محسن عكاشة بين محسن دابت فقال نجي أكاشا رضي الله عنه مالجي ادعوا الله ربنا فقالوا أن يجعلني منهم أكرب إسان خنرانا تاسسو ربي نافقردو جين إرقما ربي صلى الله عليه وسلم فقال نجي إرقما ربي صلى الله عليه وسلم أنت أتبر منهم إسان الراهيجين أنت منهم أتنقني يا عكاش إسان الراهيجين ثم قام أملني لابتي رجل قربان آخر خمدوني لابتي فقال نجي ادعوا الله أن يجعلني منهم ربنا فقالوا أكرب إسان لا نتاسسو ربنا قال دوجين فقال نجن سبقك سيدبري سيدرسي بها سي جنة خنتي خان وان دعاء خنتي عكاشان سيدبري جراهي جين متفق عليه الرتي ولي مقال مالا مالف نما خنان سيدبري جي عكاشا سنين أمو مالفي أتي إيه ساني راهي جي إن جنان نما خناتي تك نما بيرو خناتي تو نما مشرقاني مو نما منافقا هي جامي أسدي واحد درها ساما ربي أتساني راهي جنين أنت لست من جنين سبقك جي مالي سبقك بها أكاشة خنجيخون وعلى ما في ديما جان تكفى نما خناتيتو منافقون ما دقبا يوني في إساف خان هاي بمساتي منافقني قا جنة خشتي قا واهن سين وجنة خشتي قا سان واهن وارني عذاب وراء في الدرك الأسفل جمعكم منافقين نعوذ بك جناني خنابلتي لكي جين تكامو يوني في إسا خنافي اللي خن حي متات آتساني راهي خن جون يوني في تاتي صحابوني جفتي خانيتي ناخردو جاني خنابلتي دبي فرا قواب سوفي ربي إرقام ربي صلى الله عليه وسلم أو سابق أكسينجي خراج في جاني والله يعلم جنان متفق على حديث نكون الرتي واللي قال ماذا روحي جيتشون جي بدم الرأي راد متي قراني تصغير الراحة جماعة قوتك كاجي تصغيري كيفمو الراحة جماعتي جي كتابة القولسيس وهم إسان دون 10 أنفس اللبو قراني قديجي دون قديتيش 10 أنفس اللبو نما قراني قديت نما قراني قديني روحي تجاما راحة إيوخان روحي تجاما جي والأفق جتشون الناحية مقاتك والجانب مجداجي مجدي تشون موقع في بيريتشو
moggaa if bira yookaan immoo bira si cinaa jechuudha. Haaya. والناحية والجانب moggaa takka immoo maddiidha jedhe. وعكاشة jechuun بدم العين عندما تقرأ يعو جنة وتشديد الكاف كاف وعكا كم كاف شدارة كونه وبتخفيفه عمل وأكا خشدات نقول من اللي تلي كرامة أكسد بفماجة. أما والتشديد شدات تقول سنيتو أفسه الربيع كما لخان الرجل لدا خان مو الرجاري دا جبان كتاباجو رحمه الله. خناف جتة حديثة خنا روانا مفرنوتي وإني قدام حديثة خناف بابا خن يلتف توكل الجرين ورين دواء نقول أن يكون ورين دواء نقول أن ورين دواء عفوا ورين دواء نقول أن ورين الراجع نخوني إيش مال جماهيرتي وعلى رب متوكل إسان ربي إسان رتي إركتنيجي ربي رتي إركتشون هنجم دك كدرجة كهو الراه فرنا هذه سانة قاعدة تراه فرنا كمول برسي في نسني بودرة والإجافة شوفوني في شيخ إن شاء الله أكيد بين هذه التقارير كنا وأما الأحاديث وخناقة شجع حدي واحد ساق ودبني واحد تراه فرنا وني قدام بابا خلنا ولد دمو وعلى ربهم يتوكلون بقية سنيجة ربين ورين تخمة 4 8 بغير حساب ولا عذاب جنات سينوسان فضل سات دنديتي سات ربنا هاقودو إذن إن شاء الله ستنجباتو أك رحمة أك دلقات نياتي متي أك رحمة سات رحمة ربنا هاقودو. وأما الأحاديث أمو حد سوون فالأول خندرا عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ربي دلقا سالما رحجال قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجم ربي نجي عرضت علي نرت الفدمت على الأمم توتني جماعتك فرأيتني أرجع جماعة سنكتت عن نبي تكون أرجع ومعه حالس والإنجيل وحيط جماعتك نما صديرة إلى آخر جنة جرتنا ما هنجناتيتو نتي الفدميجي يوخاني ملفميجي والنبي عمل لي نبي تكون ملفمي ومعه حالس والإنجيل هاي رجل قربان تكا ورجلان قربان لما تكا مو رجل في لما سديت اللي فسر رجل قربان تكو في رجلان يرول لما لما سديت أقول أكلمة فسر الرجل والرجلان إذا تكا إلى لم تكا مو واوي ناسوخني أو اتفريتي إذا تكا إذا لما تفريتي جاني والله يعلم عمل لي والنبي عمل لي النبي تكون ملفم ليس ما هو خيس خنبي سنوين ننجر أحد تكون ما تلي إذ هجو مسن رفيني فلم تجلي أنا خناف سواد توتني عزيم قدو خنتا زاد قداتو نتي والفدميجي فزننتني هالرجزة كان سي أنهم مسانكن أمتي خيجته لن هالرجيجي فقيل لي نانجا ما قالت تقول خنا قراني أمتي خيجتي خجلت جورك ما ربي صلى الله عليه وسلم فقيل لي نانجا هذا هو موسى نانجا وقومه أمتي ساتخنتو تيساتي نانجا ميجي هايا ولكن أمو انظر لالي إلى الأفق كما مقاها لالي أفق جانبة كان مال جاني كراني أفق جاتو ناحية كا جانبة جاني مقاها كالالي نانجام فنظرت أقول فيه فنظرتني لالي فإذا أقول فيه لالي سواد عظيم تتقدات جراجي فقيل لي نانجام مالي انظر لالي إلى الأفق كما مقاها كالالي moggaa alaa kara kan biroo kan ta'e kaduraan ilaalee sin jechuudha amma illee fa'izaan hogguun fi ilaalu sawaadun aziimun tuuta guddaatu naaf mul'ifamee jamaa guddaa ta'uun argee yookaan zaata guddaatu naaf argamee jira faqiila lii amma illee naan jaame haadhihi kuni tuutni guddaa argattu kun ummatu ummata keetti naan jaame wamaa hum isaa waliin ni jiraa jedhe 70,000 خمة 400 تجرى يدخلون خنسينا الجنة جنة خنسينا بغير حسابا ملتي الريج ملتي ولا عذاب إذا عملتي والرين جنة سينوتو سان والإنجراج أما هنغنا قاودو خنا هيمنا بيساته وقافل يدلو بالبيسن إسرائيل بسنته قا اتهمتي ثم رجسنا حدا أول خيجني دعبتي فدخلني سين منزله من يسحسين كما ربي صلى الله عليه وسلم يقولوا في نسينوغا فخادني سسين الناس مني في أولئك الذين يدخلون الجنة سانوان جنات نسين جامع راهي حاسا سين بلا حساب ولا عذاب حساب عملتي عذاب عملتي ورين جنة نسين جامع دبتين خن راهي حاسا وتسع سين مال جان فقال بعدهم قرين سان جان فلعلهم إسان خنني هرين ذكا نسين الذين سانوان صاحبوا واهلوا من صاحب قلتر رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama rabbi ollee warreen saahiba gortaka waa hiloomaniitu jannata kana seenaa hisaaba maleetti cadaaba maleetti jaan kun ammoo qaala bacduhum galini jaan falacallahum isaan kana ni hirreyna alladhiina isaan wan wuliduu dhalatan fil islaam naqdat isaan kanaatiitu jannata seena isaan kun falam yushrikuu rabbitti hin qindeessin
بالله ربي تشيء واتكلم إسان وان إنديسني في شيء ربي إسان كان جنة سينسي ساجا عنها حتى هم ورين إرجع إرجع ربي الألاتي إرجع ربي إرجع من الألاتي مو خمسة أربعة من جهان جاني والله أعلم أنا قلت إساني تنفيذ من جان هاي وذكروا دبة أشياء واحد ولا دبة نجج أخونا كان أخونا خانس جايات تجاتيجو هاي أقول إسان كانتي وسمسان كانتي هجا حسبانا كان حاسود جنيتو فخرجني به عليهم سنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي إساني رتبه فقال نجي إرجع ربي صلى الله عليه وسلم ما الذي مالي إني تخوضون خنسان سنتن خن حاسوتن في واسق من نسن حاسوتن كون مالي جين آية فأخبروه نودسني بكوان بتترنسن نودسني فقال نجي إرجع ربي صلى الله عليه وسلم هم إساسا إسانوان سن ورين جنة سن الذين كانوا لا يرقون خن دور دوا نما فينغوني ورين دوا نما فينغون ولا يسترقون أمل ورين دوا ولتشون بربان في اللي ورين دوا ولتشون بربان نيجي ولا يتطيرون ورين هن هو الدني تكا إتا إلا هتا إلا لن تكا ورين هراقا نيجي وعلى ربهم ربي سارتي توكلون إسان إركتنيتو جنة خنسينا بدون بغير حساب ولا عذاب جي فقام نلعبت رقم نلعبت عفوا عكاشة وكاشان بن محسن لعبت عكاشة بن محسن لعبتي فقال نجي ادعوا الله أن يجعلني منهم يا رقم ربنا فلد أقرب إسان خنرة نتاسي سوجين فقال نجين أنت منهم أتي إسان الراهجين ثم قام رقاس لعبت رجل آخر قربان بروح فقال نجي ادعوا الله أن يجعلني منهم أقرب إسان نتاسي سوجين ربي ناف خلد دوجين فقال نجين سبقك سدور سجرا سدبر بها إسي خلتي وكاشة وكاشان سدبر الجراجين متفق عليه وهي تججون بدم الرأي راد متك عن تصغير روحات جماعتك وتكاجي وهم إسان دون 10 نفوس اللبوك الأنيقتي والأفق ججون الناحية مقادة والجانب مدبير وعكاشة يجو عكاشة كوني بدم العين عين دمتك راني وتشديد الكاف كاف شدت تقرأني وعكا جنة بتخفيفه عمل لي لافتو تقرأني شو شدات تنقولين وعكاشة جنة وتشديد عمو تشديد سيتو أفصح إره بكما داجي والله يعلم درس خلنا سدامنا هذا بالله التوفيق وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه منيب وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والله سبحانه وتعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.